السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم يحمينا ويسعدكم يسعدنا ويرزقكم يرزقنا ويديم نعمه علينا وعليكم. فهلا رجعنا لكم بحلقة جديدة وطبخة جديدة سهلة ولذيذة، هي عبارة عن صينية برك باللحمة. كثير سهلة ما بدها شيء وطيبة كثير تطلع إن شاء الله وتدعونا عليها. مكوناتها على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. بدنا نص كيلو لحمة ناعمة، بصلة مفرومة ناعمة، بدكم فلفلة مفرومة ناعمة، بدكم خضار مشكله، هي جبتهم من الفريزر وطلعتهم، بدكم تازه كمان بصير مشكله، بازاليا، جزر، فاصوليه، ذره، بدكم حمص حاب مسلوق وجاهز، بدكم بقدونس مفروم، وبدكم بطاطا ناعمه مفرومه. شايفين شلون؟ بعدين بدكم بيضتين، وبدكم ورق طبعا البرك. بعدين بدنا مشان سوائل بدنا نحطها على البرك، ورق البرك، بدنا الزيت، بدنا نص كاسه حليب بنخلطها مع نص كاسه مي، بدنا بيضتين نخلطها مع هاي كمان مع معلقتين كبار زيت، وبدنا مشان البهارات الاكله بدنا فلفل، بدنا بهارات مشكله، انا ساويتها خلطتها بايدي وساويتها، بدنا ملح. فهلا بنبدا على بركه الله. شو بنساوي؟ بنساوي الحشوه. هلا 4 معالق كبيره زيت، بنقلي البصلات، هلا بنحط البطاطات، نستنى عليهم شي 5 دقائق على النار وسط، بنحط هلا الفليفله شي دقيقه دقيقتين، بعدين بنحط اللحمات، نحط عليها البهارات والملح والفلفل، معلقه صغيره ملح، ونحط فلفل اسود نص معلقه صغيره، وبنحط معلقه صغيره من البهارات تبعتي فيهم كل شيء طيب، قرنفل وقرفه وكمون وكزبره يابسه، جنجر او زنجبيل بيقولوا له، وجوز الطيب، قطعه 7 بهارات، وزعتر، وكليل الجبل، وهيل وكركم. هلا بس لتستوي اللحمه بنحط الخضروات المشكله والحمص والبقدونس. سامعين لون ما احلاه؟ اخر شيء بنحط البيض. حمص حطيناه، بقدونس هلا طفينا تحت الاكله غطيناها. وهلا شو بنساوي؟ بنحضر سائل، يعني بنحطه على ورق بقلاوه. فشو بدنا نص كاسه حليب، نص كاسه مي، معلقتين كبار زيت زيتون، وبيضتين مخفوقات، نخلطهم مع بعضهم مشان نستخدمه. الحشوه خليتها تبرد تماما. شايفين شلون؟ حط البيضات عليهم. هلا شو جبت صحن منيح للفرن ازاز يقاوم الحراره. هاي البرك عندي اياها، هلا بدي افردها تنتين على الماشي، كل تنتين بدي احط عليهم شويه من الخلطه اللي قلت لكم اياها، ندهن الصينيه لهي او الصحن هذا الازاز بزيت زيتون مشان ما تلزق عليه البرك. دهن الكنارات كمان. عندي فرشايه، هي مو تبع دهان هاي فرشايه تبع الاكل، اوعكم تنسوا تدهنوا فيها. فهذا هو الورق. شايفين شلون؟ نغطيهم، ناخذ تنتين منهم نفرون هون. هلا شايفين شلون؟ وندهنهم معلقتين او 3 من خليط البيض. هاي 1، هاي 2، هاي 3. وعندنا الفرشاية ندهنهم. هلا بنحط ورقتين تانيات، تعمل نساوي هيك لحتى نساوي نص الكمية بالسفل. نفس الشيء بنساوي 3 4 معالق الخليط يمين وشمال فوق تحت، ونحط حابين الفرن على 350 فرنهايت، يعني شي 180 مئوية. هلا حطينا 6 نحن تحت. هلا بنجيب الحشوة بنحطها عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. نفردها دون ما داير الصينية، بعدين بنحط على وشها طبقة ثانية من ورق البقلاوة هيك ليخلصوا كلهم تنتين ندهنهم حتى نسويهم كلهم. خلصت. هلا بنكت عليها بقية حليبات، حطها بالفرن لحوالي 30 دقيقة حتى تصير محمرة غامقة. انتبهوا عليها ما تحترق. هي طالع لنا هلا البرك بلحمة من الفرن، وهلا بنقسم لكم اياها بنرجيكم اياها، وان شاء الله تجربوها ببيتكم تدعونا، ولا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.